ايوه. السلام عليكم. وعليكم السلام والله. استاذ جمال. يومك مبارك ان شاء الله. مرحبا اخوي استاذ جمال، كيف حالك؟ كيف الحال؟ الله يسلمك سلامي. بالله يا استاذ جمال، انا واحد من جماهير النصراويه، عندي سؤال. تفضل. الهدف الاول شفناه على النت، لنا يومين والله عايشين، انت عارف الواحد ديربي وتعب حتى نفسيا. الهدف الاول افصاي والله مش افصاي. لا الصيد 100% ما فيش شيء. معلش يا استاذ جمال، ليش ما دويت عليه التحديد؟ انت والله جمهور النصر يحبك بشكل غالي. علاش ما دويتش عليه؟ لانني معاهد نفسي ومعاهد الجماهير كلها ضمن الوقفات التحكيميه ما نتكلمش عليها. نعم. فهمت؟ نعم. ولهذا انا شخصيا حل هذا الخبير التحكيم التونسي حنقول يعطيها لكم ويوضحها للجماهير. بارك الله كل حرفيه. وحتشوفوها يوم الخميس ان شاء الله وحيوضحها بالبطيء. بارك الله. تسلل لا غبار عليك، وتسلل واضح. انا كيف الفرنساوي فتاة حب سيء لمصر وخلص. والله تالي خبراتنا خير منهم في التحكيم، ففي شيء واجد فاتهم. لا واضح 100% بالنسبه للتسلل، لكن الله غالب هيك يكون في القدم. ومعلش يا استاذ جمال، فيه الريجولي عبد الحكيم مادي في الدقيقه 36 في الشوط الثاني، هو الخطا داخل ال 16 اعطاه خطا لكن خارج ال 16. لكن والله هذه واضحه حتى هي وحيجيب. لا اله الا الله، يعني راحت علينا احنا النصراويه. الله غالب الله غالب. لا لان ما دام انت لعبت جاي وكنت جيد وفي اخطاء كتبها الحكم، انت ما عندك شيء مشكله. ويوم الخميس انت بعثوا مسج السافره حكم على اساس بيقولوا نبوا اللقطه اللي الهدف الاول، اللقطه هذه كرروها مرتين وثلاثه، وانا على كل شيء حنخليه يجيب. والله يا استاذ جمال يا ريت انت تتويله كذا مره، انت شعبيتك في جمهور النصر يعلم الله انك محبوب، يا ريت. لا هذه حقيقه ما فيهاش، هذا مش اللي قلتها يعني. لما في البغل بيت الرأي معه كل النصر السيدة نفس الطرابلس معناها 99% حتى الحكام الدوليين بتاعنا كلهم ما يجي الكلام هذا. نعم. نعم. بارك الله فيك يا استاذ جمال. بارك الله فيك. ربي على خير. مساء الخير. على خير. سلام.